السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بحال ديما نقول لكم مرحبا بكم في قناتكم قناة سلمى مدريد. هذا النهار جيت لكم فيديو جديد بحال ديما، والفيديو ديال هذا النهار هذا اللي كنت قلت لكم داك النهار تاع غنعمل لكم فيديو عن نوري لكم كيفاش الواحد يقدر يطلب الدار هنايا في اسبانيا. وعنجاوب لواحد الاخت يعني اللي كتبت لي في كومنتاريوس، قالت لي اختي مشي خدم على راسك. بغيت نجاوبها، قالت لي مشي خدم على راسك، بركه ما تعمل الفيديوهات على المساعدات، وفين ما كان شي مساعده كتمشي تطلبيها وعارفاها. انا غنقول لكم واحد الحاجه، بان انا بطبيعه الحال انا خدامه، وانا ما كنطلب حتى شي مساعده، ما عندي حتى شي مساعده، خدامه على راسي الحمد لله، وما محتاجه حتى شي خير. الفيديوهات اللي كنعمل بزاف ملي كيخرج شي مساعده جديده كيعجبني نعمل فيديو عليها، لان بزاف الناس كيسقسيو على مثلا على مساعدات، او بزاف الناس حاليا بقاو في البارو ما بقاوش خدامين، او لا كاينين الناس اللي مثلا تسالت لهم ملي كتسالى لهم البارو او لا كيتسالى لهم سوبسيديو، يعني باش يعرفوا شنو هو الحقوق ديالهم والمساعدات اللي يقدروا يطلبوهم اللي كتكون من حقها. ماشي بان الواحد كيقيل يطلب المساعدات اللي بصحته. انا دائما كنقول لكم يعني اللي يقدر يخدم راه بطبيعه الحال راه الخدمه هي احسن حاجه. علاش؟ لان الخدمه ما كيكون حتى شي واحد كتبقى تعطيه اسبليكاسيون ديال شنو كدير في ماشي واش غتقدر تسافر ولا ما تقدرش تسافر، وداكشي اللي كيعطيو كلشي اللي كيعطيو له راه كيعطيو له غير حدو، يعني باش ياكل ويخلص الكرا. وكاينين اللي اصلا ما كيوصلهمش، يعني باش كيخلصوا الكرا ما كيوصلهمش لا الماكله ولا يصرفوا على ولادهم، وزيد وزيد وزيد. انا هذاك الفيديوز اللي كنعمل باش يستافدوا منه الناس، باش يكون فيهم الفايده للناس اللي محتاجين بصح داك المساعدات. ماشي بان انا كنشجع على المساعدات او لا كنشجع شي واحد باش يعمل يعني بقى يطلب في المساعدات ولا لا، غير انا كنعمل داك الفيديوهات كما قلت لكم. كاينين الناس اللي بصح محتاجين المساعدات. انا ما كنهضرش على الناس اللي كيكونوا يعني خدامين وكيصيفطوا النساء ديالهم يطلبوا مساعدات، اولا الناس اللي كيطلقوا باش المراه تجبر مساعده والراجل خدام. هذاك الشيء راه بطبيعه الحال نتوما عارفين في الدين ديالنا اصلا حرام. ولكن كاينين الناس كما قلت ونعاودها بان بصح محتاجين المساعدات، لانه كاين من قبل كيكون مثلا ما خدامينش، اولا النساء كيكونوا بولادهم بوحديتهم ما عندهمش اليد المساعده الثانيين، ما عندهمش هنا الوالدين ديالهم، اولا ما عندهمش خوتهم، اولا ما عندهمش الزوج ديالهم اللي يقدر يعني يوقف معاهم. بطبيعه الحال راه ضروري يطلبوا المساعده. ولكن اللي كيكون يعني بصحته يقدر يطلب يعني يقدر يخدم على راسه، راه بطبيعه الحال كما كنقول دائما ما كاينش احسن من الخدمه. ما كتعطيش التفاصيل على حياتك على ولادك حتى لشي واحد، كتخدم من راسك اللي كتجيبو كتاكلوا نتينا وليداتك، و الله يجعل البركه. وهذا النهار هذا وسمحوا لي لان طولت عليكم، لان ديك ما عنديش يعني انا تفاجأت ملي قالت لي نمشي خدم على راسك. باش قلت لها اختي باش تعرفني انا راه خدامه على راسي وخدامه على داري وخدامه على وليداتي، ما محتاجاش تجي شي وحده تقول لي مشي خدم على راسك، لان ما عارفاش واش انا خدامه ولا ما خداماش. الحمد لله انا خدامه، ونعاود نقولها خدامه اختي. سمحوا لي لان ما توكم بوكو. المهم كما قلت لكم اللي بغات تطلب الدار مثلا هنا في كومونيا دي مدريد، هي راه تقريبا كلشي بحال فين ما مشيتي هو الحاجات اللي كيطلبوا لك الاساسيه اللي غيكون عندك. مهم الاغلبيه الديور اللي كيعطيوهم للعائلات اللي كيكون مثلا عائلات محتاجين، كيكون مثلا واخا خدامين المدخول ديالهم قليل ما كيقدروش يعني يخلصوا دار ديال 600 700 ديال الاورو، وكيكون عندهم ولادهم مصاريف ديال الدار، مصاريف ديال الاولاد، وزيد نتوما عارفين المصاريف اللي كتكون. اولا كيعطيوهم للناس اللي كيكون عندهم ديسكاباسيداد. الناس اللي كيكون عندهم ديسكاباسيداد كيكون كيعطيو لهم ديور سبيسياليس، كيكون شويه ديور واسعين، الدوتشه كتكون يعني اختصاصيه.
المهم مختصه، سمحوا لي، مختصه لداك الحاله ديال ديسكاباسيتاد اللي كتكون عند الواحد. البيوت اصلا البيبان ديالهم كيكونوا واسعين شي شويه على حسب ديسكاباسيتاد اللي كيكون عند كل واحد، على داك الشيء كيعطيو لهم الدار كما كتكون صعيبه هي باش يعطيوك الدار صعيب، ولكن يعني كيتعطيو الديور، ماشي بان ما كيتعطاوش نهائيا. كاين اللي كيقول لك الناس انا دفعت وتعطلوا لي بزاف وباقي ما عطاونيش، اييه راه بصح كيتعطلوا بزاف، وكيشوفوا على حسب بونتوس، كيشوفوا على حسب شحال كتخلص، على حسب شحال هما في العائله، الدار اللي عايشين فيها، الحاله اللي عايشين فيها، الظروف اللي هما فيها، المصروف اللي كيدخلوا، واش كيقدروا يخلصوا واحد الدار يعني الدار ولا ما كيقدروش، و سيترا سيترا سيترا. المهم يعني باش يعطيوك الدار راه نتوما عارفين كيحتاجوا بزاف ديال الوراق، منهم مثلا ليبرو دي فاميليا. اول حاجه خصهم يعرفوا مثلا كيكون ليبرو دي فاميليا ويكون واحد المبلغ اللي على حسب العائلات، هذاك المبلغ كيكون نورمالمنت ما كيفوتش، على حسب الا كانت فاميليا نوميروسا ولا فاميليا سبيسيال ما كيكونش كيفوت نقولوا 16000 مثلا. العائلات نورمال كيما لو ميموس انغريسوس اللي كيعطيو في انغريسو مينيمو فيتال، هادوك هما انغريسوس اللي كيطلبوا اصلا للدار. والعائلات اللي كيكونوا مثلا ما عندهمش انغريسو كيكون عندهم اجودات، حتى هادوك عندهم الحق في الدار، ولكن الى سوبيرارتي داك انغريسوس داك المدخول الى فوتيه بطبيعه الحال راه ما يعطيوكش الدار، لانك كتكون قد باش تخلص الكرا. وانا غنقول لكم واحد الحاجه، بزاف د الناس اللي ملي كيطلبوا الدار كيمشيو يعني كيبداو لا ولادي فيه الضيقه، فيه هادي وفيه هادي. انا نقولها لاي واحد يعني اللي يمشي يدفع الدار ما يدخلش ولادو بزاف، انك ملي حقاش كتمشي كطلب للتراباخادورا سوسيال، كتمشي كطلب لها انفورمي ولادك خليهم بعادين. انتينا كتهضر مثلا على الحاله ديال الدار ديالك او المدخول ديالك، انا كيدخلني قدا ما كيقدنيش، ولكن ما تبقاش لا ولدي في هذيك الدار عاد جاتو الحساسيه ما كيقدرش يتنفس وكيبقاو بنادم يزيد فيهم. بعض المرات هذيك الحالات راه كيجيبها غير في راسو، كيجيبها في ولادو. هو الواحد يمشي ان الا عندك الحق الدار عتعتالك راه غتعتالك، الا ما عندكش فيها الحق راه لحقاش انتينا كتكون سوبيرارتي داك انغريسوس او لا غير ما تدخلش ولادك بزاف في الحاجات اللي بصح ما كاينينش. المهم غنقول لكم الحوايج اللي كيتحتاجوا باش غتقدر تطلب الدار. بطبيعه الحال اول حاجه كما قلت لكم الليبرو دي فاميليا، ان كاسو سيرتيفيكادو ان كاسو كما قلت لكم كاين شي واحد عنده ديسكاباسيداد، عنده الاعاقه، خصو يطلب سيرتيفيكادو ميديكو كاكريتيف لا سيتواسيون، اكريديتي لا سيتواسيون. اسمحوا لي عاود شني اخر هنا كيطلبوا سيرتيفيكادو اوريجينال ديال امبادرونامينتو. حتى هو سيرتيفيكادو اوريجينال ديال امبادرونامينتو كيكون كومبليتو، الشهاده ديال السكنه كيكون مكموله للناس كاملين اللي ساكنين في الدار. كاينين بزاف الناس يعني كيكون مثلا الراجل كيدخل واحد المبلغ، المراه كتدخل واحد المبلغ، راه هادوك بجوج كيجمعوهم وكيشوفوا واش بصح محتاج الدار او لا بجوج بكم غتقدروا تخلصوا واحد الدار، وهذه راه ديك الساعات ما كيعطيوها لكمش. او لا كاينين الناس اللي كيكون عندهم ولادهم كبارين على 18 عام كيكونوا ساكنين معاهم وهما خدامين، كيدخلوا واحد المبلغ مزيون وهما المبلغ ديالهم راه حتى هما ما كيعطيولهمش، لحقاش كيقول لك كتجمع انتينا والمصروف ديال ولدك، هذاك راه تقدر تكري به الدار. ضروري باش كيطلبوا شهاده ديال السكنه كامله. الا كان ولدك بان عنده 18 فوق 18 عام وخدام وكيفكر يعني في اقرب وقت بان غيخرج عليك ما يبقاش ساكن معاك، من الاحسن يعني حيدو من امبادرونامينتو يخرج يشوف في بلاصه اخرى باش ما يدخلش معاك في هذا في سيرتيفيكادو دي امبادرونامينتو، باش يقدروا يعني يقدروا يحسبوا غير بالمبلغ اللي عندك نتينا وديال مراتك او لا مراتك الا ما كانتش خدامه بداك المبلغ اللي كتشبر. حاجات اخرين اللي كيطلبوا لك انفورمي ديال انفورمي ديال الوزاره لابورال، وكيطلبوا لك بور لا سيغوريا سوسيال، هو القائمه ديال الخدمه ديالك اللي خدمتي دائما بشحال ديال الوقت انتينا خدمتي،
غيكون ديالك وديال مراتك. دائما كيطلبوا ديال الناس اللي كبارين على 18 عام كلشي كيطلبوا لهم الوراق ديالهم، وبعض الاحيان حتى اللي عندهم 16 عام حتى هما كيطلبوا لهم الوراق ديالهم، لانه كما عارفين الولاد هنايا، المهم الولاد او البنات، المهم ولادنا ملي كيكون عندهم اكثر من 16 عام من حقهم يخدموا. بطبيعه الحال كيكون اوتوريزاسيون بور بارتي لوس بادريس، كيكونوا الاباء ديالهم يعني كيفيرميو لهم باش يقدروا يخدموا، يعني عندهم الحق حتى هما يخدموا. وشني اخر اللي كيطلبوا لك؟ كيطلبوا لك فوتوكوبيا ديال اسمح لي، كوبيا ديال ديكلاراسيون ديال الرينتا ديال العام الاخراني. مثلا حنايا رانا في 2021 كتدي ديال 2020 سيرتيفيكا ديكلاراسيون ديال الرينتا حتى هو كتديه. واللي كيكون ما خدامش كيكون كيتخلص الرينتا مينيما او لا انغريسو مينيمو فيتال، كيدي سيرتيفيكادو ديال الرينتا مينيما بشحال تخلص العام كامل، او لا كتدي سيرتيفيكادو ديال انغريسو مينيمو فيتال. والحاجات اخرين اللي كيطلبوا لك سيرتيفيكا وكيطلبوا لك سيرتيفيكادو كيطلبوا لك واحد السيرتيفيكادو كتجيبو من دي خيتي بان شحال الطوموبيلات عندك واش عندك طوموبيل وهادي. وكيطلبوا لك سيرتيفيكادو دي بيانيس، كيطلبوا لك واحد الورقه واش عندك الدار ولا ما عندكش الدار، واش عندك شي مثلا شي مشروع ولا شي حاجه على اسمك، اي حاجه كتكون على اسمك كيطلبوها لك. هذاك سيرتيفيكادو كما قلت لكم دوكومنتو ريلاتيف على سيتواسيون ايكونوميكا. المهم كما قلت لكم واحد سيرتيفيكادو كتجيبو ديال السيتواسيون ايكونوميكا ديالك. المهم الورقه اللي قلت لكم كتجيب بان بشحال كتخلص، اللي كنتي كتخلص رينتا مينيما ولا انغريسو مينيمو فيتال ولا خدام، كتدي لهم 3 النومينات اللي كيكون خدام كيدي 3 النومينات الاخرانيين. وكتدي كونطراتو ديال كدير كونطراتو ديال الدار. مثلا الا كنتي كاري كتدي كونطراتو ديال الدار ديالك، وكتدي 3 د الريسيبوس الاخرانيين، 3 ديال الريسيبوس لوس últimos 3 ريسيبوس ديال الدار بانك كاري. وين كاسو الا كانوا كيخرجوك من الدار ولا في الحاله بان كانوا كيخرجوك من الدار، خصك تدي واحد سيرتيفيكادو، واحد الشهاده كاكريديتي بان كيخرجوك من الدار ديالك. شني اخر؟ بطبيعه الحال كما قلت لكم كدير ليبرو دي فاميليا، وكتدي الريسيدنسيا او لا الدي ديال النيه ولا الدي ديال كلشي اللي ساكنين في داك الدار. سيرتيفيكا بريستاسيون هذيك قلتها لكم. المهم هادشي اللي كيطلبوا لك. ومن بعد من هادشي هذا كتدي واحد انفورمي ديال تراباخادورا سوسيال بان كتهضر على الحاله ديالك. ملي كتجمع هادشي كاملين كتدفعهم، كتشبر السيطه. ملي كتشبر السيطه ودفع هادو في كونسيخاليا في كونسيخاليا ديال لا فيفيندا. كاين هنايا في كاي براغانسا في مدريد، كاي براغانسا. وكاينه مثلا الناس اللي كيكون عندهم ملي كيعطيوهم الدار اي حاجه كيمشيو يطلبوها في كاي باسيليكا. اي حاجه من بعد منين يعطيوك الدار، اي حاجه وقعت لك في الدار كتمشي كتدفعها في كاي باسيليكا. وكنظن هادشي اللي شرحت لكم. المهم كيعطيوكم شي وراق، انا جبتهم، مشيت جبتهم باش غير نوريهم لكم. بحال هاد الورقه هادي، ها هي ديال كومونيا دي مدريد. بحال هاد الورقه هادي كتعمرها وشتي كيطلبوا لك بشحال حتى بشحال ديال الكرا كتخلص انوال في العام كامل. ها هي دي انوال بشحال كتخلص ديال الكرا في العام كامل، كتكتبوا هنايا. وهذه ديال بشحال بكم في الدار كلشي كتعمرهم، بشحال ما كانوا في الدار كتعمرهم صافي. الا كانت امراه حامله
حتى هي كتدي بان كتمشي للطبيب ديالها كتقول لها تعطيني كيعطيها واحد السيرتيفيكادو بانها حامله، حتى هو كتدفعوا مع هذاك. وبشحال كيتعطلوا؟ هذه هي السؤال ديال بزاف ديال الاخوان اللي كانوا كيسقسيو كيفاش الطريقه اللي كيعطيو بها الدار في اسبانيا، وبشحال ديال الوقت كيتعطلوا على حسب الاحتياج. يعني كل واحد هما كيدرسوا كل واحد الظروف ديالو، وعلى حسب يعني الحاله ديالك بشحال وكيشوفوك واش محتاجها ولا ما محتاجهاش، ولا تقدر تستنى ولا ما تقدرش تستنى، على حسب عاود الديور اللي كيكون عندهم. نورمالمنت كيكونوا الديور ملي كيخوا شي واحد كيعطيوه، ولا ما خواشي كاينين حتى كومونيتي المغرب كتشري الديور، كتشري بعض الديور هي من الناس عاديا من غير الديور اللي كتبني خاص. كاينين الديور اللي كيتبناو خاص ديال الدوله، وكاينين الديور اخرين الا بعض الناس كتجبرهم يعني ساكنين في شي منطقه شي دار كتكون الدار مزيونه وهادي، وكتقول يعني غريبه علاش ساكنين في هاد الديور هادي، وهي كيقول لك بان عطاتني الدوله، لانه هادوك الديور كيكونوا الديور شراتهم الدوله من عند شي حد اخر. بزاف الناس كيكونوا غادي مثلا الناس اللي كبارين شنو كيعملوا، كيقول لك مثلا انا غنبيع لك هاد الدار هادي ب20,000 الاورو، وهذيك 20,000 الاورو ولكن عنده شرط، كيقول حتى انا ما نبقاش يعني نموت صافي كتديو الدار ديالكم، ولكن كتخلص لي حاليا مثلا 20,000 الاورو، هذيك 20,000 الاورو انا كنعيش بها. وهادو كيكونوا حتى هما الدار كيديوهم الدوله. وكنتمنى ان شاء الله تكون استفدتوا من هذا الفيديو هذا، وفي فيديو اخر. السلام عليكم.